السلام عليكم، أهلا بكم. هاد اللايف طلعتو بغيت نهضر شوية معاكم على المستجدات، كنقرا في أخبار من المغرب ما كتفرحش. هاد السياسيين ولا الحكومة ديالنا كيتفلاو علينا تفلية. نستناو يجيو الناس. بطبيعة الحال الشعب المغربي ما نعرف كيف يشوف هاد أخبار ويبقى ساكت، ما يخرج يغوت، ما يخرج مانيفيستاسيون. كنهضر أنا على العياشة وعلى مواطن عادي، ما كنهضرش على أحرار وحراك اللي طاير الآن في الريف والرابطة. المهم كنتكلم في بقية المغاربة اللي بقاو في ديورهم، ما كيخرجوا، ما يدخلوا. كنقول لهم نوضوا خرجوا، حقاش هادشي بزاف. هادو ولاو كيتفلاو علينا. Bonjour Stanislas, comment vas-tu mon ami? Stanislas, Romy, bonsoir. Romy, je suis désolé mais ما كنعرفش نقرا عربي. أهلا محسن، كي داير؟ لاباس بخير. بون، اللي بغيت نقول طلع لي دم من Bonjour, Stanislas, je suis désolé, mais je parle arabe. Je sais que tu comprends rien. Pour tu comprends, oui, j'ai fait une vidéo de live concernant politique du Maroc. On a une dictature chez nous au Maroc, malheureusement. Et voilà. Ça va, Rami? Et toi? Comment vas-tu? Voilà. اللي بغيت نقول هاد المحكومة كيتفلاو علينا، يعني عايشين واصلين في واحد النيفو ديال السياسة ديالنا ولات في الحضيض للأسف الشديد. مثلا كيجيلك واحد زيادة. فرحنا مثلا مي بديت نقرا خبر ديال الزيادة، قالك
غادي يزيدو الموظفين ديال الدولة 100 عام اللي بيد اللي ما كيتخلصوش 5500. Merci Stanislas. Stanislas, nous, on veut changement démocratique chez nous au Maroc. On veut la liberté, on veut la DNT. Voilà, nous on n'a pas ça, on n'a pas les droits de l'homme. Bonsoir Violaine. Yo, comment vas-tu? Voilà, notre gouvernement كيتفلاو علينا للأسف، مع الأسف. ما نعرف. Oui, c'est bien, merci. Merci, Violaine. Tu es toujours à Nîmes. Bon. نكمل الفيديو. لهذا زادوا علينا، زادوا في ليسانس، زادوا في النار، زادوا في كل شيء، ميم في التعليم، حيدوا مجانية التعليم. Ok, Stanislas, je t'appelle. Ok, je t'appelle. Merci mon pote. هذا غير صديق، أنا الأصدقاء ديالي هنايا في باريس. اللي بغيت نقول دابا كنشوفو هاد التفليات اللي كيتفلاو علينا المحكومة ديالنا، و كنشوف هاد كراكيز اللي كيتسطحو كيلعبوا بيهم قدامنا. كنشوف حقوق ديالنا كيتهضموا. كنشوف عائلة ملكية مستحوذة على كل شيء، محتكرة كل شيء، ملك محتكر كاع السلطات عنده في يدو. أكبر دليل أنا إحنا ما عندناش ديمقراطية في بلادنا. تطلع الحزب إغيني، هادوك أحرار طلعوا، ما طلعوش، ما ربحوش شي مقاعد في برلمان مغربي،
وعطيناهم وزارة السيادية. Ok, Violaine. Là, je parle avec les Marocains. Je parle de notre politique. Nous, on veut un changement et tout ça. Je t'expliquerai après. D'accord? Allez, merci. Allez, Violaine, merci. Bonne soirée. Peut-être je t'appelle demain. Hélène Zafar. Là, ok, Violaine, merci. Bonne soirée. لا خصنا نتحدوا مع بعضنا حقاش وليت كنشوف مع الأسف في اليوتيوب انقسامات ما بين أحرار وما بين حركات شعبية. أنا ما كنتكلمش على هادوك الجمهوريين حقاش أنا كنت كنعرفهم ديجا كنعرف الباترون ديالهم شكون هو بلا ما نهضرو عليه. أنا كنهضر على أحرار لي كيهضرو اللي باغيين ديمقراطية حقيقية في البلاد. خصنا نتجمعو خصنا نتحدو باسكو لا النظام داير ما بغا فينا واخا كيخرج بلي بلاك. والله إلا كيضحكوني بهدوك القرارات ديالهم ما نعرف. السياسة ديالنا ملونة بصح ملونة السياسة ديالنا. ظني سيبا حتى اعتقالات سياسية ولات منتصرة بصفة كبيرة بزاف في المغرب حاليا. وواحد أظن يلا اعتقلوا واحد المناضل في طنجة سي كغاف. وسيختو القضية ديال 24 جوني سي با تخربيقة اللي مرافقين له. علاش حقاش كتب على أخنوش بحال مقدس في المغرب. قالك أين ثروة مشات في شركات في مكتب صرف للفوسفات، مشات البنوك، مشات أوروبا بنما، مشات لا حول ولا قوة إلا بالله. ما عرفتش فين غادي نوصلوا بهاد السياسة ديالنا. فين واش هادو ما كيملكوش
ما كيحشموش كيتفلوا على الشعب، ولي ينوض يهضر يعتقلوه يلفقوا 100,000 تهمة. سي كراف. سمعت واحد الخبر البارح، واحد مناظر معتقل في عكازة، على من أظن ما بقيتش عقل على سميتو. قالوا له خرجوا بواحد تصريح، قالوا له سيدي اعترف على غرق بهاد الصفة، غرق بزافي، وحنايا نطلقوك. هذا تصريح خطير بزاف هاد التصريح. محسن ألست تضحك يا أخي؟ ألست تضحك يا أخي؟ يعني ولينا بحال مصر، قريبا نوليو بحال السياسة ديال مصر، السياسة ديال اختفاء قصري اللي يهضر يعتقلوه. في مصر لو بيخ علينا. لا يا أخي، غير سول نو، ماشي بغيت غير تصرح لي وصافي، بس حتى حنا نضحكو معاك. اوكي اخويا، سي با كراف. لهذا خصنا نبقاو نخرجو، نبقاو صامدين مع دروينا اللي عايشين فيه. حنايا معونين عايشين في روينة في هاد المغرب، كيقنعوا الخرزات وقفات، كيقنعوا المناظرين، كيقولوا لك ما فهمت هاد التناقض، كيقولوا لك هما طلبوا بحقوق ديالكم وحنايا نلبيوها لكم، وحنايا كنديروا وقفات احتجاجية، كنخرجوا سلميين. مي المخزن كيقنعنا، المخزن كيقنعنا. المخزن ظني سيبا كيعطي صورة ديال الديمقراطية غالطة للأوروبيين. هما عارفين، هاد الأوروبيين عارفين هاد المغرب دولة ديكتاتورية، دولة ديال المخزن، دولة مخزنية. ما نعرف، ما عرفتش على ياس كيتفلاو. هادي هي الدولة ديالنا. شنو بغيت نقول عاود؟ قالك حنايا أين تروح، وقالك حنايا بلد فقير، بلد نامي. وهداك هادوك 16 بليون دولار منين غادي تجيبوها؟
بعدها 16 بليون دولار ديروا بها مشاريع في فرنسا. كتاب بعد هادوك لي مانيفيستون اللي كاينين تماك. بعدا نقولوا واخا مي دير دوموند على كوب دي موند وتبني لي ستاد، تبني 14 ستاد، تبني فنادق، وأون بليس قلت لهم الفيفا حنايا مستعدين نبنيو مستشفيات. عارف الريافة يطلبوا في مستشفيات. علاش ما تبنيهمش؟ علاش ما بنيتهمش بشحال هادي؟ علاش استنيتو حتى الضمان ديال المونديال؟ واش حنايا قادين على مونديال؟ حنايا قادين عليه؟ لا حول ولا قوة والله إلا هاد الناس، والله إلا ما كينعرفو إلا ما كينعرفو بلا حياة بلا حشمة بغاو ينظمو الكوب دي موند، وحنايا عايشين ب20 درهم بالنهار. لا حول ولا قوة إلا بالله. بون خص الناس اللي وصلت لهم العطم من هاد السياسة القمعية وهاد سياسة هاد زيادة اللي كيزيدو على الشعب يوميا، كيزيدو على الشعب، والضرائب لي تاكس الشعب ما كيستافد منهم والو. ما كاينش واحد ان بروغرام سوسيال في البلاد، وحنايا عندنا موارد طبيعية بحال الفوسفات ومعادن طبيعية وسميتو عندنا فلاحة أكلغي فلاحة صيد بحري، وحنايا ما كنجوزيو منهم والو بزاف. وزي خطاب 2000 وكنظن في 2016 كيقولك أين الثروة؟ الثروة ها هي فين مشات؟ الثروة مشات في هاد الشركات، في هاد لي جروب، عند أخنوش، عند مولاي حفيظ العالمي اللي بدا جروب سهام أسيرونس ب 800 بليون دولار، عفوا 800 مليون درهم لجنوب إفريقيا. ها فين مشات الثروة ديالنا؟ الشعب خصو يعرف هاد الأرقام. مع الأسف هاد لي شيفر ما كيكونهمش إعلام ديالنا، إعلام فاسد، إعلام ديال مرقية، إعلام
إعلام ديال رشيد شو، يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. أخبار ديالنا كتلقى أخبار تافهة اللي كينصرهم. مشكلة دابا هازمين علينا حتى في يوتيوب، أو هبط الله حتى في يوتيوب ناصرين فيروس ديالهم. هذا إعلام ديال لا تي اس تي، إعلام ديكتاتوري، وطالعين في طوندونس. سيروا شوفوا طوندونس ديال المغرب شنو فيه غير فيديو كليبات، دي فيديو دو نابورت كوا، كيلخو الشعب بهاد الطريقة، كينعسو الشعب بهاد الطريقة. يعني خصوصا ملي كملوها كملوا معايا ملي قلعوا حيدوا مجانية التعليم. واش ولاد الشعب ما يقراوش؟ هاتو نهبط. اسمحوا لي ما كنشوف لي كومونتير. فوالا، واش هادي هي دولة الحق؟ لا، ماشي هادي يا أخي محسن دولة الحق والقانون. بحال المواطن بحال مسؤول. إلا كانت مثلا دعوى قضائية ضد المسؤول في القانون، حنايا سواسية. هذه هي الدولة الديمقراطية. فين وصلت؟ أهلا مينا، بونسوار مينا. اللي بغيت نقول خصنا نحاربو هاد ونسي نحاربو هاد كونتيني فاسد في اليوتيوب اللي كيلخو الشعب بيهم. يعني كان ظامي ما لقيت في طوندونس الفيديو ديال شي حوار كيهضر على الحقوق والديمقراطية وحريات في المغرب، ما كنلقاوهمش. نرجع في الموضوع ديالي. ما أنا دابا تفكرت، سمحوا لي. كملوا عليا ملي حيدوا مجانية التعليم. ما يعني هذا؟ يعني كيبغيو يخليو الشعب ناعس، الشعب مكلخ. أهلا ولد عمي، كي داير لاباس؟ صافق. بغاو يخليو ولاد الشعب مكلخين، كلاخ مبين، باش ما ينوضوش جيل اللي جاي يقولوهم من أين لكم هذا إني جبت هادشي. أخي شفق من أحسن كتب بحروف اللاتينية. مع الأسف ما عنديش مع العربية بزاف، مي بون هادي الحقيقة. عندي قصة مع العربية.
bon لهذا حنايا خصنا نوعيو الشعب الله يحفظك يا أخي. حنايا خصنا نديرو توعية جماعية للشعب، نديرو دي كونفيرونس. الشعب ما كيجيش عندنا اليوتيوب ولا لي باج ديالنا في فيسبوك، حنايا نمشيو مع عندهم نوعيهم. انا اصلا كندير الطولة ديالي من كنمشي لي فاكونس ديالي المغرب، ملي كنجلس مع صحابي في القهوة كندير الطولة ديالي، زعما كنقولهم اش كاين اش كاين هادو غير كيتسلاو علينا، وحنايا دولة غنية وكذا. حنايا نقدروا نديرو به الثروات، نديرو بروغرام سوسيال، بروغرام يعني بحال هنايا فرنسا كاين واحد المؤسسة سميتها لا سيكوريتي سوسيال، كاين بلان بلوا كيتقلب لك على الخدمة، وإلا حبستي من الخدمة كتخلص لك الشوماج وبس. وفين كيلقاو هاد الفلوس؟ من لي زامبون اللي كنخلصو من TVA، من هما TVA ديالنا في المغرب ما كيبانش فين كتمشي، ما كنتوشيوش حنايا هاد الفلوس ديال TVA قيمة مضافة فين كتمشي؟ ولا كتمشي في جيوب ديال قصر ملكي وصحاب ديال بلاط ملكي واللي يحميهم. فوالا هادشي اللي بغيت تعرفوا يا إخوتي مغاربة. حنايا في المغرب نقدروا نوليو حسن من الدول الغربية، دول أحسن من دول أوروبية، أحسن من أمريكان ما عندهاش صناعة، ما عندهاش ثروات طبيعية، ما عندها والو، وهي أعظم دول العالم، من الدول العظمى في العالم بالديمقراطية. هادشي اللي كاين. زعما علاش ما غاديش يجيو ان بروغرام سوسيال سيدي، غير نقولو غير 1000 درهم في الشهر لي ما عندهمش، ولي كم الوكاسيون فاميليال ما نقولهمش ملايين، حقاش هنايا في اوروبا كيخلصوا هنايا كتوصل حتى 300 ولا 500 euros par mois في لي allocations فاميليال. واخا بنادم كيخدم كيعطيولو هاديك الوكاسيون، اهلا عزيز، كيعطيولو باش يعاونوه على الدراري على ولادو
على المصروف ديالو. فوالا حنايا ما عندناش هادشي، واخا عندنا هاد الخيرات، هاد الثروات ديالنا، هاد الفلاحة، معادن، ذهب. الذهب كيتهرب، الذهب والفضة. فوالا ونسيت الصيد البحري، السردين. على من آخر مرة سولت على ثمن ديالو 20 درهم، 10 زبون 20 درهم في المغرب. هنايا في أوروبا تديه سردين مغربي تديه بأنورو. أنورو تساوي أقل من 10 دراهم مغربية كيلو. وفي المغرب تديه بالدبل الثمن. علاش؟ بلا ما نتكلمو على كلاماخ كروات. حنايا ممنوعين باش ناكلو هاد أصناف من السمك. صافي هادشي اللي كاين. وحنايا خصنا نفيقو. ماشي حنايا الحمد لله حقنا بالقلب ديال المخزن اللي خصهم يفيقوا. هادوك العياشة ناعسين متكيين مغيبين، عايشين في غيبوبة مساكن مستعبدين. هادوك العبيد ما يمكنش تهضروا على الملك ديالو. هادوك العبيد يعني الملك ما يقدرش يتحاسب. كيقولك ملك سي انتوسابل، ما نقدروش نحاسبوه، سي انتيردي تمثيولوه. باغ كونطخ هنايا كنشوفو في الدول ديال الديمقراطية هاد ساركوزي ياك حكم فرنسا في 2007 2007. دابا راه سيرو هادي في كوميساريات غادي يتحكم. هما الدول الديمقراطية كيقولوا من أين لك هذا؟ منين جبتي هاد 50 مليون أورو باش فينونسيتي الانتخابات ديالك، باش فينونسيتي الحملة ديالك؟ هادشي اللي كاين. خصنا نحسبو أو واش إنسان ما مسؤول في البلاد ما نقدروش نحاسبوه بزاف. هاد المغاربة يقعوا شي شوية. وبليس كانت هو لا تنتهك حرمة الملك. كيفاش هذا؟ يعني دير فينا ما بغيت. حنايا ما غاديش نحاسبوك، ما غاديش يجي واحد النهار نحاكموك. فين ديتي هادي ومنين جاتك هادي؟ منين جاتك هادشي؟ منين جاتك صرب الثروة اللي عندك؟ وبليش ولدو هذاك حسن قريش أغنى طفل في العالم،
في واحد الدولة كيقولوا لك حنايا دولة فقيرة، دولة نامية من دول العالم الثالث. وفين هذه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وصافي. وبليس الناس اللي كيهضروا، الناس اللي كيخرجوا على هادشي كيتعتقلوه. سي بيضاء والله، يلا سي بيضاء. وعاد كيتنلقوهم كيدعاو بالديمقراطية. حنايا عندنا كيقولك حنايا عندنا حرية التعبير وديمقراطية. حنايا عندنا عدالة اجتماعية، عندنا كلشي. وهاد الناس كيخرجوا، هاد الناس راس خارجين في الريف، في الزراطة، وفي زاكولا أزمة العطش بزاف. هاد العام اللي فات شفنا عيالات ماتوا على الطرف ديال الخبز، على القفا هاديك القفا ما فيها با 100 درهم كيدابزو عليها، ماتوا على جالها بزاف. عاوتاني بزاف فرانشمون سي ترو. حنايا أغنى دول العالم في الحقيقة. إلا تجي تشوف، حنايا أغنى دول العالم. حنايا الخيرات اللي عندنا ما عند أي دولة في العالم، ومستغلينها ليهم غيرهم البلاط ملكي وصحابهم وأخنوش أبعد. القانون ديالنا أصلا حنايا ما عندنا أي قانون، عايشين في الغابة. المهم نقولوا القانون اش كيقول لك أسيدي سياسي ولا برلماني ولا شي مسؤول في دولة ما خصوش يدير بيزنس ديالو. وهاد أخنوش لا عنده هاد الجروب، هاد الشركات، وهاد مولاي حفاظ العالمي اللي عنده جروب أناكا اللي يباع، دار صفقة العمر ديالو، باع جروب السهام أسيغونس جنوب إفريقيا. شنو هادشي؟ شنو هاد التخربيق؟ هذا ماشي بيزنس؟ قولوا لي عافاكم، واش هذا ماشي بيزنس يا رجل؟ هذا أخبار بطبيعة الحال ما كيتكتبوش في الصفحات ديالنا، ما كيتكتبوش في الصحف ديالنا، ما كيقولهمش في نشرات أخبار ديال دوزام وديال أختيام. لهذا كانت كل قوة ديمقراطية في البلاد، يسارية ولا يمينية ولا إسلاميين، ولا ينوضوا يتحركوا. كاع هادي إسلاميين باعونا في 2011 في الأيام ديال 20 فبراير. حنايا تباعنا بكل سهولة، تباعنا رخاص المخزن على أي. حنايا كان نديو القوى الديمقراطية ويسارية في البلاد، ينوضوا يتحركوا يدير، ما يخرجوش غير في المناسبات.
ما يخرجوا ينوضوا كل حد مثلا، كل حد يبقاو يخرجوا يديروا ضغط على هاد النظام المخزني، ينوضوا يتحركوا. بس يتحرك الشعب معهم. بالنظرة ديالي أنا مصطفى، بالنظرة ديالي الشعب بدا يعيق، خصو غير شي شوية، خصو لي يكادغيه باش يخرج اونكادغومون باش يتكاثر. خصو شي حركة شعبية، شي سير العياش، سير العبيد. انت يا خائن، الخائن ديال الوطن، الخائن ديال الديمقراطية، ديال حقوق الإنسان. حنايا كنهضروا عليك حتى نتايا مغربي، حتى نتايا غادي توجي هاد الحقوق اللي كنحاولوا نجيبوهم. لهذا بغيت خرجات وتغطية إعلامية. كاين الحمد لله كاين إعلام حر، إعلام إلكتروني حر، كاين تغطية، ولكن كاين تعتيم إعلامي كيحاولوا يغطيو على هذه إعلام رسمي، كيحاولوا يغطيو على حسيمة مازال كتخرج لحد الآن، ريف مازال كيخرج لحد الآن. كاين ناس الصحافة تمشي عندهم تصورنا داكشي، وكنطالب اللي بقى في المدن المغربية تخرج الترابيزة كازابلانكا كيخرجوا، من كنطالب باش يخرجوا من لحد كازا، غابة، فاس، طنجة، وجدة، كاع مدن كبرى يخرجوا، حتى مدن صغرى، مدن صغيرة يخرجوا. عقلتو في 2011 ملي كان أهلا شكرا لك يا أخي عزيز. عقلتو في 2011 في أيام ديال 20 فبراير كنخرجوا كل سيمانة، على ما أظن كل سيمانة كنخرجوا، كنا كنديروا ضغط على المخزن المغربي، حتى ناض مالك بنفسه دار الخطاب، واخا تفل علينا في هذيك الخطاب. المهم رياكسيون دار رياكسيون، كانوا مرجوفين كيترجفوا. لهذا إلا بغيتوا الحقوق ديالكم خرجوا بمليونيات، وحتى في المدن اللي ماشي من الريف يخرجوا مع الريف. حقاش اللي واقع دابا في الريف
غادي يوقع لكم حتى ليكم نتوما. أي واحد يخرج ضد كلمة مخزن غادي يطحنوه. يانا نوضو من دابا نخرجوه كلنا، لازم نبدلو ضغط على هاد النظام مخزني وصافي. هادشي اللي كاين. انا هاديك الزمانية خصها تجي، واحد الوقيته خصها تجي، اما دابا بغينا ملف مطلبي ديال حسيمة وديال غراضة باش هادشي يتحقق يخصنا كلنا نخرجو للشوارع. فوالا هادشي هذا هو المطلب ديالي. كاع مدن كاملة، كاع تنسيقيات 20 فبراير اللي بقات خدامة لحد الآن ينظموا خرجت يعني كل سيمانة سيستيماتيكمون باش يضغطوا على المخزن يجيبوا الحقوق ديالنا. من غير هذا راه غير المخزن غير يبقى يطحن فينا، يبقى يقمع فينا، يبقى يقتطفنا. بين هاد المناسبة كنطالب بإطلاق سراح فوري لكل المختطفين في سجون العار في عكاشة، من أولهم الزفزافي حتى بوعشرين. واخا بوعشرين مما كنتفقش مع الفراغ ديالو مي بون فوالا. يا اخوان غادي نخليكم بوني بون سواري الى فيديو اخر ان شاء الله. وتحية نضالية لكل احرار وحرائر مغاربة. لكن ما غاديش نكون ريفيين، يمكن غادي نكون مغاربة. اسمحوا لي entre parenthèses نحلها زبد مناضلين وأحرار. ماشي أي واحد يدير فيديو في يوتيوب تقولوا عليه مناضل وحر. كنعرف شي أشخاص ما غاديش نقول اسماء كيديروا دي فيديو ما شي وحدين ما معروفينش وباغيين يتعرفوا، وكاينين شي وحدين معروفين كيديروا دي فيديو ما عندهم أي علاقة بالنظام، بالعكس هما منافقين استهزائيين كيتبعوا غير الفلوس. ما نضيقوش أي واحد، خصنا ما نضيقوش أي واحد. فوالا هادشي اللي بغيت نوصله. ميساج كنتمنى يكون وصل. إلى ما نلتقى إن شاء الله. تحية نيطاليا تحياتي لكل أحرار مغاربة وحتى أحرار السادات.
ديال الستات اللي مستين في العالم. تصبح على خير، إلى فيديو آخر إن شاء الله.